الشخص اللي يحبك اليوم يمكن بكرة بيصير أكبر عدو إلك. وهي العبرة ناخذها من حالة اليوم. كانوا زوجين مثاليين، زوجين ما في مثلهم اثنين. تتحول قصة الحب الجميلة إلى كابوس رهيب، قصة أبو علي لابا الذي قتل زوجته بعد ملاحقتها. السلام عليكم، يا أهلا وسهلا بالجميع. إذا أول مرة تشاهد قناتي، أنا نيفر، بقدم قصص واقعية ومواضيع مثيرة للاهتمام. يلا نبلش. كان علي ناسا رجل ضحوك دائما، يخلي الناس تضحك من خلال رسوماته الكوميدية وانتحال شخصيات مضحكة. أطلق عليه اسم جينك على التيك توك واليوتيوب، وكان عنده ما يقارب 1,000,000 متابع. كان يحب بشكل خاص انتحال شخصية توني، وأحيانا كان يجيب زوجته أنا وتعمل معه مقاطع مضحكة. كانوا مبسوطين مع بعض، وهي كمان كانت تعمل مقاطع مؤثرة على مواقع التواصل الاجتماعي، واشتهرت باسم صولجان الرياح على التيك توك. وعلى الرغم ما كانت مشهورة مثل زوجها، إلا أنها كانت تتمتع بقاعدة جماهيرية كبيرة، وكان عندها حوالي 25,000 متابع، وأكثر مقاطعها كانت عن عائلتها وأصدقائها. وبنهاية المقطع كانت بتلاعب بنتها الصغيرة، ويعني تبين أنه أم حنونة، والناس اللي بيعرفوها وصفوها بالراعية اللطيفة وطيبة القلب. ولما تشاهد مقاطعهم تحس انهم عائلة طبيعية تماما وما فيها اي مشاكل، وكان اكثر وقتهم مع بعض، يعني بيطلعوا سيران، بيطلعوا مشاوير، وكانوا مبسوطين لدرجة ما بتتخيلها. ولكن يا اخوان، الامور كانت بعيدة كل البعد عن الحب والتفاهم. عند وقوع الحادث كان الزوجين علي وآنا انتقلوا الى منطقة سان ديغو وفقا لما قاله ابن عم علي واللي اسمه لويس. صارت أمور الزوجين تتعقد وتنهار أول بأول، وقال لويس إنه علي صار شخص ثاني وخطير. He just became super jealous because his wife was going out with friends and he wasn't involved, and he wanted to control her. He wanted to know what she was doing every time of the day. ولما بدأت زوجته بتكوين صداقات على الإنترنت شعر بالغيرة الكبيرة، وكان بده يعرف شو كانت تعمل ومع مين كانت تطلع من البيت بشكل يومي. قامت زوجته آنا وعرفته على أصدقائها، بس علي ما عجبه أصدقاء آنا نهائيا، وهذا الشيء سبب احتكاك بعلاقتهم. تمضي الأيام حتى سبتمبر 2021. اتصلت آنا بالشرطة وأبلغت عن زوجها أنه ضربها وضربات قاسية، ولكن إصابتها ما كانت خطيرة أبدا، وحتى بنته شافته وهو عم يضربها. 18 أكتوبر آنا ما عاد تقدر تتحمل علي، انفجرت وطلبت منه الطلاق. يعني هلا نقدر نقول أنه علي خلاص فقد آنا بتصرفاته، ولكن طلع فورا ببث مباشر على التيك توك وصار يبهدلها ويقولها أنت وسخة وما حدا يتحملك، ويصيح عليها بالعاهرة. طبعا المتابعين ما حدا صدقوا، قام قلب الكاميرا على البيت، طلع كلامه حقيقة، طلع البيت وسخ ومكركب حالته حالة. وراحت آنا زوجة علي واستأجرت غرفة بالفندق، ورفعت قضية على علي وتقدمت بطلب الطلاق منه. وفقا لكلام لويس، قال انه علي كان مفكر شغلة الانفصال كم يوم وتعدي، يعني بالنهاية راح يرجعوا لبعض. وظل علي يتصل ويبعث لها رسائل، ولكنها كانت تحاول بكل جهدها انها تتجاهله. ب21 اكتوبر تسلل علي على الفندق وقدر يفوت على الشقة، وقام بتثبيت تطبيق على جهاز بنته، ومن خلال هذا التطبيق يقدر يستمع على أي محادثة داخل الغرفة. بعد حوالي كم يوم تقريبا، بعد الظهر الساعة 3، فتح على التطبيق ليتجسس ويشوف شنو في ما في. فجأة سمع صوت شاب عم يحكي مع آنا وعم يضحكوا مع بعض. معلم، سرعان ما تشوف علي نزل من السيارة وراح الفندق. فعلا راح لهنيك، وحتى كاميرات المراقبة شافته وهو عم يطلع بالمصعد. لما وصل يا اخوان بيشوف زوجته آنا مع شاب، وهذا الشاب اسمه رايبو كاتا. فورا شال مسدسه وضربه 3 رصاصات، ضربتين بالرقبة وضربة براسه. قام علي وجه المسدس على زوجته وضربها طلقة براسه. اتصل علي على الشرطة وهرب من المكان فورا، واتصل على والدته وخبرها انه قتل آنا. بعدها راح على مدرسة بنته لياخذها، قال لها انني اذيت امك. ولما وصلت الشرطة لمسرح الجريمة لقوا الشاب رايبون وآنا ميتين في مكانهم. بعد تحقيقات أجرتها الشرطة عرفت أنه بنت آنا الصغيرة كمان مفقودة. بعد يومين تقريبا بيشوفوا علي على الطريق السريع
ولقوا البنت المفقودة كمان، ولقوا السلاح اللي ضرب زوجته وضرب الشاب رايبون. والبنت المسكينة خايفة وما تعرف شو مصير حياتها. خذوا علي على السجن وتم اتهامه بالقتل بالدرجة الأولى، وقال بالمحكمة أنا غير مذنب، وصار يبكي من الجريمة اللي ارتكبها. هو بنفسه اعترف قدام المدعي العام بكل شيء سواه، وقال للمحققين انه زوجته كانت عم تخونه وتغيرت معاملتها معه. وردت النيابة على علي: يا علي انت كان إلك تاريخ من العنف وكنت تشكل خطر كبير على بنتك. وأمر القاضي بسجن علي لإكمال التحقيقات، ممنوع يشوف بنته. يعني هاي القضية أو الحادثة كانت صدمة لكل الأشخاص اللي كانوا يتابعونهم. قاموا المتابعين القديمين يشاهدوا مقاطعهم القديمة، وكل الناس تعاطفت مع بنت آنا الصغيرة. طلبوا التحقيق من العدالة بأسرع وقت. وقال لويس إنه خايف على بنت أخته، وراح يجي يوم وتكبر هاي البنت وتعرف الطريقة المأساوية بفقدان عائلتها. ورد لويس بكلام صحفي إنه صار يكره ابن عمه علي لارتكاب هذه الجريمة البشعة. It's really sad to say, but I hate him. I have so much anger towards him, and I hope that they punish him to the full extent of the law because he deserves it. ويطلب من القانون معاقبة علي مدى الحياة. علي احتجز بالمقاطعة لحتى جلسة المحكمة. ودين علي بارتكابه جريمة قتل، وانحكم عليه بالسجن مدى الحياة وبدون أي كفالات، وبدون ما يشوف بنته حتى أو يحكي معها اتصال. والله بهالقضية ما حدا تعتر غير البنت. شو ذنبها لتعيش بدون أب وأم؟ وكل هالشي بسبب شو؟ بسبب الإنترنت والقيرة الزايدة اللي خلت علاقتهم تحد وتصير بينهم مشاكل. وبنهاية الفيديو بقول لا تصدقوا كل شيء نشاف على الانترنت، حب وما حب، وهذول زوجين مثاليين وهذول زوجين ما بي منهم. واحنا عم نشوف اكثرية الناس عم نشوفها مبسوطة وعين الله عليهم، ولكن هالحب يطلع كله مشان المشاهدات وتكبير قنواتهم بس، مو اكثر. يعني وانتم كمان اعطونا رايكم بتفاصيل القضية. الحق بيطلع على مين؟ الحق بيطلع على زوجة علي آنا، ولا الحق بيطلع على علي نفسه؟ وبالنهاية ما حدا تعتر غير البنت المسكينة، هي اللي راح تعيش بدون اب، وهي اللي راح تعيش بدون ام. حسبنا الله ونعم الوكيل. بس اعطونا رايكم تفاصيل القضية، الحق بيطلع على مين؟ تحياتي للجميع والسلام عليكم.